السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن الديناصورات، الحيوانات المرعبة اللي حكمت الأرض لفترة طويلة وكانت مصدر رعب لكل الحيوانات الموجودة. وكلمة ديناصور باللغة اللاتينية تعني الزاحف المرعب، والاسم دوت أطلقه العالم الإنجليزي ريتشارد أوين على النوع ده من الحيوانات عام 1842 اللي عاشت على الأرض منذ حوالي 230 مليون سنة، واستمرت على الأرض حوالي 160 مليون سنة. وتعتبر الديناصورات إحدى أكبر مجموعات مملكة الحيوانات أنواعا، وتعتبر الطيور هي الامتداد الحالي للديناصورات، وهي أكثر الفقاريات تنوعا على وجه الأرض، إذ يوجد منها ما يفوق 9000 نوع. استطاع علماء الأحياء القديمة التعرف على ما يزيد عن 500 جنس منها، و1000 نوع مختلف من الديناصورات الزاحفة. واليوم يمكن العثور على أشكال مختلفة من الديناصورات في جميع قارات العالم، سواء كانت حية ممثلة بالطيور أو ميتة من خلال عظامها المكتشفة. الديناصورات منها آكل العشب وآكل اللحوم، ومنها اللي بيمشي على 4 أرجل واللي كان بيمشي على رجلين فقط، ومنها اللي كان بيمشي على 4 وعلى 2 برضه، ومنها اللي كان بيطير وده كان أصغرها حجما. والديناصورات كانت بتبيض وتحتضن بيضها لحين الفأس. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. الديناصورات يمكن تخصيصها تقريبا إلى 10 عائلات رئيسية، وتتراوح من الديناصورات المدرعة أو الإنكلوسورس إلى الديناصورات المزرقشة أو ذات القرون وهي الديناصورات سيرتوبيسان، إلى ديناصورات أورنيثوميميت. ونستعرض أهم الصفات المميزة لأشهر أنواع الديناصورات الرئيسية. 1. تيرانوسورس ريكس، كان من نوعية الثيروبودات آكلة اللحوم، ويتميز بالضخامة وقوة الساقين والجذع والأسنان، وكانت بتفترس بلا رحمة الديناصورات آكلة العشب الأصغر، بالإضافة إلى الثيروبودات الأخرى. كانت من أشهر أنواع الديناصورات وأكثرها. النوع الثاني الثيروبوديات، يبلغ أطولها أكثر من 100 قدم، وتصل أوزانها أكثر من 100 طن، وتميزت معظمها بأعناقها وذيولها الطويلة للغاية وأجسادها السميكة. وكانت من الحيوانات آكلة العشب المهيمنة في العصر الجوراسي، على الرغم من ازدهار الديناصورات المدرعة التي تعرف باسم تيتانوسور في خلال العصر الطباشيري. 3. سيراتوبيسان أو ذو الوجه المكرم، من بين أشهر أنواع الديناصورات والأكثر غرابة التي عاشت على الإطلاق، وتتميز بجماجمها الضخمة المزرقشة وبالقرون، والتي كانت تعتبر تلت حجم أجسادها بالكامل، وكان معظمها متشابه في الحجم مع الماشية أو الأفيال الموجودة حاليا، وكان يزن بضع مئات من الأرطال. وكانت الأصناف الآسيوية في وقت سابق بحجم القطط المنزلية. النوع الرابع الرابوتور، من بين الديناصورات الأكثر رعبا في العصر الظهر الوسيط، وكانت تسمى أيضا ديرموسورس من قبل علماء الحفريات، وكانت مرتبطة ارتباطا وثيقا بالطيور الحديثة، وتعتبر من ضمن عائلة الديناصورات المعروفة باسم طيور دينمو. وتتميز الرابتور بأرجلها الثنائية المستقيمة التي تحتوي على 3 أصابع ومخ أكبر من المتوسط، ومخالب منحنية على أقدامها، وكانت معظمها مغطاة بالريش. النوع الخامس الثيروبودات، تعتبر أقرب الديناصورات في العصر الترياسي، ولا تزال العلاقات التطويرية الدقيقة بين هذه الثيروبودات موضع جدل، ولكن لا شك في أنها كانت مميتة بنفس القدر لأي ديناصورات عشبية تجولت في طريقها. النوع السادس تيتانوسورات، بعد انقراض الثيروبوديات حلت محلها، وهي من أكلات العشب، وتتميز بحراشيف صلبة مدرعة وميزات دفاعية بدائية أخرى، كما هو الحال مع بعض الثيروبوديات. فقد تم العثور على بقايا التيتانوسورات غير المكتملة في جميع أنحاء العالم. النوع السابع انكيلوسورات، كانت من بين آخر الديناصورات التي كانت موجودة قبل 65 مليون سنة، من آكلات العشب وبطيئة الحركة، مسالمة مغطاة بالدروع والأشواك الحادة التي كانت تحميها من الكائنات المفترسة.
النوع الثامن الديناصورات الريشية. الثيربود الصغير يعتبر هو الرابط الرئيسي بين الديناصورات والطيور، الذي يمتلك مزيجا رائعا من الملامح الشبيهة بالديناصورات والطيور. وقد اكتشفت في الآونة الأخيرة في الصين الديناصورات الريشية المحفوظة بشكل رائع، التي تعتبر من أشهر أنواع الديناصورات. النوع التاسع هيدروسورات، سميت باسم الديناصورات ذات منقار البطة، وهي ديناصورات ذات شكل غريب، وهي من الحيوانات آكلة النباتات، والتي لديها في بعض الأحيان قمم مميزة عند الرأس أيضا. ويعتقد أن معظمها عاشوا في قطعان وكانوا قادرين على المشي على قدمين. 10 ستيجوسورس، من الديناصورات آكلة النباتات المصفحة الشائكة، والتي ترتبط ارتباطا وثيقا بالإنكلوسورات المدرعة التي عاشت خلال الفترات المتأخرة من العصر الجراسي والطباشيري المبكر. ولا تزال وظيفة الصفائح الشهيرة وترتيبها مثار خلاف، فقد يكون قد استخدمتها الديناصورات لغرض العرض أثناء موسم التزاوج، أو كوسيلة لتبديد الحرارة الزائدة، أو ربما الاثنين معا. خلصت حلقتنا النهاردة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم الجديد إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.